なんてまともじゃないかもな。 Mount Everest ain't got shit on me. وانا ندور في ال downtown centre-ville منبع الاساطير، يعرضني resto مهجور ظاهر مسكر عنده سنين. Eh ben قلت علاش ما نعملوش full rebranding، فماش ما ترجع فيه الحياة شويه. Donc هذه نبذه صغيرة على ال branding اللي عملته لل resto المهجور. I got one grand in my diamond, yeah, buck. Two quarter mil in my Goyard duffel. I went in gangster, you still got the Eh ben كان عجبتك commenter رايك، وكان ما عندكش راي امحس ال bouton j'aime وتعدى. OK مريقلين. Sinon freelancer كبير ولا صغير لازمك يكون عندك Behance. علاش؟ Tout simplement على خاطر هذيك الفيترينا اللي باش تقابل بها الكليونات، que ce soit من تونس ولا برا تونس. Les clients réellement ما يهموش انت قاري في المريخ ولا في زحل، les clients اعطيه انت عندك في يدك، donc انت شنو تنجم تزيدوا في الشركة نتاعو. Donc لازمك تبارتاجي الخدمة نتاعك، que ce soit تصاور ولا فيديوهات ولا جرافيك ولا développement على ال Behance، وهكيكا تخلي الناس الكل يشوفوا قداش انت talentueux. اي المدينة ما عنديش كليونات، ماهوش مشكل، تنجم تعمل des projets وحدك، عمل مفيد انت عملتهم وتقول للعباد راهو انا عملت الحكاية هذيك، donc انا نجم نعملها لك في الشركة نتاعك. هذاك علاش كانك ثلاثة حاجات تنجم تقيم بهم اللوجو نتاعك. Est-ce que ال logo نتاعك فيسع فيسع يتحفظ، est-ce que trop chargé والا simple. كيما نعرفوا توا اللوجو ولا يتحط في site web، يتحط في application mobile، donc كان عندك برشا des éléments في اللوجو نتاعك يوليو يخيبوا ال site web نتاعك par exemple. ثالث حاجة est-ce que ال logo نتاعك scalable ولا، معناها تنجم تكبروا وتصغروا كيما تحب. اما اذا كنت تحب تعرف كيفاش ترد اللوجو نتاعك scalable، commenter مد امان كيفاش نرد اللوجو نتاعي scalable. Logo ماهوش scalable، كيفاش نردو scalable؟ Scalable. ناخذوا logo Nike par exemple، باش يكون اللوجو نتاعك scalable لازم كي تصغروا ما يخسرش les détails نتاعو وما يتهلكش. Donc هذم لوجوات اما ليهم فهموش معناها logo scalable، لكن فما شكون عمرهم ما بدلوا اللوجو نتاعهم، عباد لوجواتهم شدتهم من القرن العشرين للقرن الواحد وعشرين. Donc اذا كنت تحب تعرف شنو هو السر commenter يا المد كيفاش نعمل لوجو يشدني حياتي الكل. يا اخي راني فديت، راني تيقرت وانا كل شهر بدل عاود عاود بدل بدل عاود، فديت فديت. اللوجو اللي عملو سامي الفهري للمنصه نتاعو جديدة غلط، ماهوش خايب اما غلط. علاش؟ كان ينجم يكون لوجو طيارة، كان جا حانوت نتاع صياغة ولا ماركة نتاع دبش، pour la simple raison la psychologie des fonts serif. عائلة ال serif في ال typographie عائلة كبيرة واسمهم مربوط بالحاجات ال élégantes، luxe، classe، كيما Gucci، Dior، Tiffany، Burberry. Alors que انت عندك plateforme de streaming، donc ماذا بيك اللوجو يكون صاحب جو، نظيف، خفيف، نتاع كل يوم، والاحساس هذا يجينا من famille sans serif كيما المستعملينه في Netflix ولا HBO والا Hulu. ثانيا ال optical balance، مش معناها انت géométriquement صحيح donc راك باش تروق للعين ولا العين باش ترتاح كي تشوفك. Donc انا اول ما شفت اللوجو حسيته مجبد من الفوق وضويق من اللوطه، donc عندنا la forme trapèze، alors que كان ينجم يكون ازين كان جيت الفورمة مربعه والا مستطيله. ثالث حاجة ال choix نتاع الاسم لهنا ياسر صعيب، كان ينجم يكون الاسم قصير كيما فهري TV ولا سيمينا ولا سيمي tout simplement. بالعكس لهنا يولي عندك avantage انك تنجم تعمل logo بال latin و logo بالعربي كيما par exemple شاهد TV، على خاطر الاسم تاع ال plateforme باش يتقال في اليومي نتاع كل مواطن. Donc ماذا بيك اسم يكون trendy وساهل، مش سامي الفهري. Par exemple ما نجمش نقول هاني سبت عشية سامي الفهري and chill par exemple، ولا هاني حليت سامي الفهري باش نتفرج فيه شوية مسلسلات، فهمت؟ اما اذا كنت تحب تعرفوا كيفاش انا كنت نخدم اللوجو كان سامي الفهري كلمني commenter اقسم بالله عريبه زعما كي نتنبر اقسم تراه ورينا شنو تنجم تعمل تراه. Donc كيما قلت لكم اللوجو هذا غلط. في الفيديو اللي قبل هذا فسرت لكم علاش اللوجو هذا ما يجيش لوجو نتاع plateforme. يا اخي قلت لي تراه ورينا شنو تنجم تعمل تراه. هذاك علاش نحب نزيد ناكد كانوا site web للمخرج العربي، وعلاش لا المخرج العالمي سامي الفهري oui ال logo في بلاصتو. Bon juste l'inspiration جيت من اول تصويره في جوجل. اما اذا كان نحكيو على plateforme de streaming اسمها منصة، هاو كيفاش كنت انا نخدمها. واللي يحب يشري اللوجو هذايا سومو les vues نتاع الفيديو هذايا بالدينار. Mount Everest ain't got shit on me. اليوم سكرت 20,000 abonnés، donc قلت كيفاش ندخل السعادة في قلوب القبيلة هذه؟ Eh ben branding كامل de A jusqu'à Z، تعطيه ال développeur ولا اللي يصلح البيسيات يرحم على والديك، تعطيه ال graphic designer ولا نتاع البلايك يرحم على والديك. تعطيه ال community manager والا اللي شاد لك الفيسبوك والانستغرام يزيد يرحم على والديك. donc كان تعرف شكون ينجم يستنفع بال branding هذايا، commenti اسمه اللوطه، واكثر commentaire يجيب جامات انا نبعث له ال lien directement على الميسنجر. كي نقول لكم تفاحة تنجموا تقولوا لي ابل، كي نقول لكم عصفور ازرق probablement تقولوا لي تويتر، كي نقول لكم الغزالة نتصور الكلكم باش تقولوا لي Tunisair. هذيك هي ال but نتاع اللوجو، انه يلصق rapidement في مخاخ العباد وتصير liaison instantanée بينات ال logo وال brand نتاعك ككل. اما اذا كنت تحب تعرف شنو الفرق بين ال logo en ligne وال logo professionnel، commenti لوتا مد اما خير logo en ligne ولا logo professionnel. Sinon.